الحمد لله حمد مستغرق في فضله وإحسانه وجوده وامتنانه، حمد عاجز عن أداء حق شكره على نعمه وآلائه، حمد معترف بتقصيره وقبح عمله وسوء اجترائه، حمد راج في فضل الله تعالى وإحسانه وكرمه واصطفائه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد، أعظم من دل على الله، الباب الأوحد للدلالة على الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى عترته وأصحابه وتابعيهم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. لعلنا منذ المجلس الماضي إلى الآن قد أحكمنا أمر أخذنا بأزمة أنفسنا نحو العمل. أحدثت توضأت، حدث أكبر اغتسلت، ضبطت قلبك في هيئتك، في شأن هيئتك ومظهرك، أو تحاول أن تعمل ذلك وأنت في الطريق إليه. خذ ضابطا في هذا المجلس تستعين به على التدرج في هذا الأمر. خذ ضابطين. الضابط الأول، كنا تحدثنا معا في المجلس الماضي عن أن ضبط طهارة الظاهر المرتبطة بتنوير الباطن وطهارة الباطن له صلة بتقليل الطعام والنوم والكلام. هكذا كان أشياخنا رحمهم الله تعالى وحفظ الله من بقي منهم وجزاه عنا خير الجزاء يقولون لنا أن التقلل من الطعام والنوم والكلام لا ينبغي أن يكون دفعة واحدة. كنت معتاد تأكل 3 4 5 6 وجبات بطيئة وسريعة في اليوم، لا يتأتى في ليلة ويوم تحولها إلى وجبة واحدة، سيحصل عندك اختلال. التدين لا يكون هكذا، إن هذا الدين متين فأوغلوا فيه برفق، فإن المنبت لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى. الخطوة العملية لذلك، نبدأ أولا بنصيب من الصيام، وعند الصيام نعتدل، نتوسط في الإفطار ونكتفي بوجبتين، وجبة عند الإفطار ووجبة عند السحور، ونخفف الأشكال والألوان التي بينهما. هذه واحدة. الثانية، قلنا من المجلس الماضي أننا سنقوم ونحن نشتهي لقمة واحدة نتركها لله سبحانه وتعالى. الثالثة أيضا في الطعام، نتدرج في تقليل كمية الطعام في الوجبة الواحدة، نتدرج في ذلك، ثم نعوض ما نستشعره من نقص بإيثار ما لا نشتهيه على ما نشتهيه. جلست على المائدة وشعرت أنك غلبت أمام نفسك مرة 2 3 4 مرات في نوع معين من الطعام، هو نقطة ضعفك، أو 2 أو 3 إذا وضعت خلاص فقدت الضابط. في هذه الحالة ابدأ بشيء غير معتاد أنك تشتهيه، اجعله هو يأخذ نصيبه أولا من بطنك. فإذا بدأت تأكل ما تشتهيه، بدأت تأكل واللهف الذي في داخلك قد خف، ما عاد عندك هذا الاندفاع الذي كان في السابق. ابدأ سلطة، كل سلطة، ملأت حيزا من بطنك. إذا أكلت شيء مما تشتهي ستعتدل، ستأخذ بزمام بطنك. هذا فيما يتعلق بالطعام. فيما يتعلق بالنوم، كم ساعة تنام في اليوم والليلة؟ دعونا نضبط أمورنا. نحن نقول أن نريد الآخرة، مريد تريد السير إلى الله، مريد لا يدري كم ينام وكم يستيقظ، ما هو مريد، لا يكذب على نفسه، إن شاء الله يصدق يأخذ بالمسألة. كم ساعة تكفيك؟ 8 ساعات؟ أكثر من 8 ساعات هذا لا يمكن أن يقبل أصلا. أكثر من 8 ساعات في 24 ساعة غير منطقي للمسلم العادي، للإنسان العادي، فضلا عن المريد. لكن الذي ألف أن لا يضبط نومه نقول ابدأ بال8، أما الذي ألف ابدأ بال6 تكفيك، إن كانت على وجهها كما ينبغي تكفيك 6 ساعات. ما استطعت 8 ساعات، قلل ربع ساعة، لكن بعد أن يمر عليك شهر وأنت ضبطت 8 ساعات، بمعنى أن جسمك قد تأقلم على أنك تكتفي بها، على أن لك قدرا من النوم لا تزيد عليه، لأن الزيادة عن القدر المطلوب من النوم يورث النفس رخامة، تكون النفس رخمة، يعني فيها شيء من الكسل، فيها شيء من التثبط، الضعف، عدم همة، تضعف الهمة.
لكن إذا ألف الجسم أنه خلاص تبرمج أنه 8 ساعات و8 ساعات، لا يوجد 8 ساعات ونصف، ليس فيها 8 ساعات وربع. مر عليك شهر حتى ألف جسمك الانضباط في نومك وألفت نفسك، قلل ربع ساعة، أنت خلاص إنسان مضبوط الآن. عندك فرق بين النوم ربع ساعة أو نصف ساعة، قبل ذلك ربما نمت نصف ساعة، ربع ساعة زيادة، ساعة زيادة، لا إشكال. لكن لا، أنت الآن مريد سالك سائر إلى الله عز وجل، ربع ساعة لها قيمة عندك، تنقص ربع ساعة من النوم. مر عليك الشهر والثاني والثالث 3 أشهر وقد ألفت نفسك 8 ساعات إلا ربع، نقص ربع ساعة أخرى، وهكذا بعد 3 أشهر نقص ربع ساعة أخرى. وجدت عندك همة، بعد شهر نقص ربع ساعة، وصلت إلى 6 ساعات، استقر على 6 ساعات، متوسط نوم السائر 6 ساعات. وجدت همة ونقصت ربع ساعة، لا بأس، لكن انتبه، الربع ساعة التي تنقصها، هذه الربع ساعة والربع ساعة حتى تصل إلى 6 ساعات، ينبغي أن يكون في مقابلها يوم مضبوط، بمعنى أن الربع ساعة التي اقتطعتها لها وظيفة قد شغلتها به، لها مهمة أديتها فيها، لم تذهب في تسكع، لم تذهب في إضاعة وقت. بعض الشباب يقول تعال نقتل الوقت، ما خلقت لتقتل الوقت، خلقت لتعمر الوقت، لتحيا ببركة الوقت. البعض يقول تعال نضيع وقت، ما خلقت لتضيع وقتا حتى لا تضيع، خلقت لتتغانم الوقت. المريد للنفس عنده قيمة إذا مر عليه، إما في ذكر أو في فكر أو في دعوة إلى الله أو في نفع لعباد الله سبحانه وتعالى. فإذا ملأت برنامج النهار بما ينبغي تستطيع أن تضبط ساعات النوم، لكن إذا تركت اليقظة سبهللا فلن تستطيع ضبط النوم أبدا. بينهما صلة واتزان، تكامل. ضبطت وقتك في اليقظة ستشعر أنك محتاج إلى تقليل النوم، وسيكون هناك ضبط في تقليل النوم. لكن انتبه، لا تخرج بهمة وحماسة تقرر من بعد هذه الليلة تنزل من 10 ساعات نوم إلى 2 نوم، تجن. لا يكون الأمر على هذا النحو، وإنما يكون بالتدرج. أخذت بهذا المأخذ الكلام. تكلمنا عن الطعام وعن المنام، الكلام. هل أنت من الناس الذين إذا ذكر أي موضوع لابد أن يشارك فيه بكلام، سواء عنده ما يفيد أو لا يوجد عنده ما يفيد؟ إذا ثار نقاش يحب أن يدخل في النقاش، سواء كان النقاش سيخرج الناس منه بفائدة أو من الكلام الميت. تعرف الكلام الميت؟ الكلام الميت الذي لا تنبني عليه فائدة. سنة 94 أو 93 من أخذ كاس كذا، قول أخذها فلان، لا أبدا أخذها فلان، يا رجل أبدا متأكد، وتعال ونبحث، وصراع، ونصف ساعة ضاعت. طيب أخذها فلان ولا فلان؟ الذي دخل الهدف فلان ولا الذي دخله فلان؟ السيارة الفلانية هذه صناعة أمريكية ولا صناعة إنجليزية يابانية؟ هذه أفخم ولا السيارة الفلانية أفخم؟ وفي النهاية لا المناقش ولا المناقش الآخر سيشتريان هذه السيارة. لو كان النقاش سيترتب عليه قرار ستشتري سيارة، ابحث عن الأقوى وعن الأفضل. لكن نقاش طويل عريض وجدل، وضاع من وقتك نصف ساعة تتناقشان على لون السيارة الفلانية، ولا من الذي أدخل الهدف الفلاني، أو في السنة الفلانية الشركة الفلانية ربحت أو هذا يسمونه الكلام الميت، بمعنى الذي لا يترتب عليه نفع، لا يترتب عليه قرار، لا يترتب عليه زيادة فائدة. واحد دخل عند شيخ وهو يدرس، قال يا شيخ يا شيخ، قال نعم، قال ما لون فروة الكبش الذي فدى الله تعالى به إسماعيل؟ لون فروة الكبش الذي فدى الله تعالى به إسماعيل. طيب ما يترتب على هذا العلم؟ ما الذي سيترتب عليه؟ بتصبغ الكبش الذي عندك بنفس اللون؟ ما القصة؟ فلا ترضى أبدا أن تدخل في نقاش أو أن تتكلم بكلام غير واضح أمامك ماذا تريد أن تصل إليه من هذا الكلام. لا تدخل في نقاش، لا تتكلم بكلام أنت لا تتوقع منه فائدة، أو لا تريد أن توصل به رسالة أو تتعلم من خلاله من أحد. إذا أردت أن تتكلم إما أن يكون قصدك أن تعلم أو تتعلم، توصل فائدة أو تتلقى فائدة. لكن كلام لا تعلم به ولا تتعلم به، لا تفيد به ولا تستفيد به، هذا لا يليق أبدا بالسالك إلى الله، ليس لديه فضول الكلام أبدا. سبحان الله، كلما ارتقى الإنسان كلما قل كلامه
وكلما صارت الكلمة جزلة جامعة بحيث تغني عن عشرات الكلمات. لنقص المتكلم الذي أمامكم إذا أراد أن يوصل إليكم معنا احتاج إلى ربع ساعة في جزئية، نصف ساعة في جزئية. لكن اسمع، كان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إذا أراد جليسه أن يعد كلامه لعده. تأملت ما كانت مهمته، ما هي وظيفته؟ كان رسول الله معلما، إنما بعثت معلما، والذي بعث معلما داعيا دالا هاديا. يصفونه في الشمائل أن جليسه لو أراد أن يعد الكلمات التي نطق بها في مجلسه لاستطاع أن يعدها، وخرج بعد ذلك من هذه الكلمات التي تعد في المجالس عدا خرجت العلوم الكبرى في هذه الأمة، تفرعت علوم الشريعة في هذه الأمة، خرج الدعاة إلى الله من الصحابة والتابعين ومن بعدهم. راجعوا صحيح البخاري، راجعوا صحيح مسلم، ما اعتدت تفتح البخاري مسلم خذ رياض الصالحين اقرأ فيه، لن تجد غالب الأحاديث تزيد عن سطرين 3 أسطر 4 أسطر. ما معنى هذا الكلام؟ الصحابة كانوا أهل حفظ وأهل تدوين، فيهم المدون وفيهم الذي يحفظ. يندر أن تجد حديثا من صفحتين، من صفحة ونصف، بل حتى أن بعض الحفاظ عندما يذكرون معايير من خلالها يضعفون ويصححون الأحاديث، بعضهم علل بعض الأحاديث بطولها، أن هذا الحديث 3 صفحات 4 صفحات جعلها علة في هذا الحديث عند نقده للحديث للكلام عن المتن. ما معنى هذا؟ أنه ربى صلى الله عليه وسلم أصحابه على أن يجعلوا ألسنتهم من وراء قلوبهم. أنت لا يمكن إلا أن تكون أحد اثنين لا ثالث لهما، إما أن تكون إنسانا يسير قلبك من وراء لسانك، في هذه الحالة أنت الذي تتكلم في كل شيء على أي وجه كما يكون على أي حال، أي شيء يحصل كلام تكلم. هذا الذي يتكلم هكذا سبهللا بغير ضبط للكلام في الغالب قلبه يتبع لسانه، وهذا سيذهب إلى بعيد، إلى خسارة. لكن الذي يجعل لسانه من وراء قلبه يقوده قلبه إلى الارتقاء. فمن كان لسانه من وراء قلبه كان حاله حال من يزن الكلمة قبل أن ينطق بها. قبل أن تنطق بالكلمة أنت تعلم لماذا نطقت بهذه الكلمة، أنت تعلم لماذا قلت هذه الكلمة. يقولون أن بعض المشاهد التي شهدها الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم في ليلة المعراج، ليلة الإسراء والمعراج، رأى ثورا كبيرا يخرج من ثقب صغير، من جحر صغير. هذا مشهد، أي مشهد معنى، ثم يحاول الرجوع إليه فلا يستطيع، فسأل ما هذا؟ قيل له إنها الكلمة ينطق بها صاحبها ثم يندم ويود أن لو رجعت هذه الكلمة ولم ينطق بها فلا يستطيع أن يرجع عنها. هذا معنى هنا. المريد لا يمكن أن يتكلم إلا ب3 أنواع من الكلام فقط. إما أن يتكلم بذكر، لسانه لا يتحرك، مريد لا يتحرك اللسان إلا ب3 أشياء، إما بذكر أو بتذكير، كلام فيه نفع يعلم غيره أو يتعلم من غيره، أو قضاء حاجة، شيء من شؤون الحياة التي يترتب عليها أنه بحاجة أن يتكلم فيها. زيادة على ذلك أنت ما عندك استعداد تتكلم. الذي يضبط كلامه يستطيع أن يضبط بقية الأعضاء. جاء في بعض الروايات أنه في كل صباح الجوارح الأعضاء تنادي اللسان اتق الله فينا فإنا بك، إن صلحت صلحنا وإن فسدت فسدنا. سبحان الله، قال بعض الحكماء إن الله قد جعل على كل جارحة بابا واحدا، وجعل على اللسان بابين، الأسنان والشفتين، ما تنطق بكلمة حتى تفتح البوابتين لتتذكر، وجعل لك لسانا واحدا وأذنين حتى تستمع أكثر مما تقول. وهناك مسألة، الكلام شهوة، الكلام شهوة، كما أن الطعام شهوة والنوم شهوة والزواج النكاح شهوة، الشهرة شهوة، الكلام أيضا شهوة، شهوة الكلام، وهو أكثر مما يخاف منه على الذين يخدمون الدعوة من أمثال المتكلم أن يعيش شهوة الكلام. والله من أكثر ما يخاف به علينا أن نتحول إلى ناس متشهين لأن نتكلم مع الناس. الكلام شهوة،
والمريد يجاهد شهواته. إذن عليك أن تجاهد شهوة الكلام فيك. تكلم عندما يكون هناك حاجة، وعندما لا يكون هناك حاجة إما تشغل لسانك بالذكر، وإما تشغل قلبك بالفكر. اصمت، ومع الصمت تفكر. وتستطيع أن تحضر بين الناس وأنت صاحب ذكر دون أن يشعر الناس، إذا خفت على نفسك الرياء. جرب وأنت الآن تستمع إلى هذا الكلام، قل لا إله إلا الله لكن دون أن تحرك شفتك. تستطيع ولا تستطيع؟ لا إله إلا الله أعظم كلمة، التي لو وزنت السماوات والأرض بها لوزنتها لرجحت عليها. لا تحتاج فيها إلا أن تحرك لسانك. يمكن أن تكون جالس بين أناس مضطر أنك تجلس لسبب أو لآخر بينهم وهم في غفلة، لا تستطيع أن تتركهم، وحاولت أن تدعوهم إلى الله ما استطعت أن تقنعهم. اشتغل بالذكر على هذا النحو. لكن انتبه، لا تشتغل بهذا الذكر وأنت على مكتبك في عمل موظف، لأن في هذا إخلال بالأمانة. أنت موظف لساعات معينة بمقابل معين لتؤدي عملا معينا. ما دمت على العمل أتقن عملك، هذه أمانة تؤديها. وذكرك في هذه الحالة هو عملك إن كان مباحا ونويت به كسب الحلال والإنفاق على من يجب عليك أن تنفق عليهم، وصيانة نفسك عن الحرام. على كل حال اشتغل بالذكر، هذا سيعينك على أن تقلل من الكلام على قدر الحاجة. فسنتدرج إذن في مسألة النوم، في مسألة الطعام. أيضا الكلام في التقليل منه تدرج بالمناسبة. يمكنك أن تتدرج في التقليل من الكلام. انظر، تذكر اليوم قبل أن تنام الليلة المجالس التي عقدتها أو حضرتها من النهار إلى الليل. كم عقدت مجالسا؟ مع 2 3، مع مجموعة 3 مجالس، 4 مجالس، 5 مجالس، 6 مجالس ممكن. راجع نفسك في ال6 المجالس التي مرت، نسبة الكلام المفيد إلى غير المفيد مزعج. الصادق منكم ربما لو بدأ هذه الليلة هذا الورد من المحاسبة ربما يصعب عليه النوم، لكن لغاية حسنة. في اليوم الذي يليه قبل أن تخرج من بيتك حاول أن تستحضر ما هي المجالس التي ستحضرها، الذي تعرفه منها. تعرف أنك ستذهب إلى فلان وتجلس مع فلان، تلتقي بفلان وفلان وفلان. بدأت المسألة تتبلور في ذهنك. قرر في المجلس الفلاني سأنشغل بكذا وكذا وكذا مما ينفع المجلس، والذي يليه كذا وكذا وكذا، والذي يليه كذا وكذا وكذا. وفي الليل ارجع حاسب نفسك، كم نسبة اللغو في كلامك الذي لا ينفع، وكم نسبة النافع من كلامك. أحد الشباب لما سمع شيء من هذا الكلام في بعض الدروس جرب تجربة لطيفة استفاد منها كثيرا. أخذ مسجلا رقميا من هذه MP3 يسمونها، وضعه في جيبه الذي يسجل 8 ساعات ما يحتاج تجديد بطارية. وضعه في جيبه واستمر معه يسجل مدة 8 ساعات في يومه دوامه. فلما عاد جلس يستمع 3 ساعات من 8 ساعات، أول 3 ساعات، آخر 3 ساعات. اشتغل يعني على نفسه، وبدأ يلاحظ كم نسبة الكلام المفيد الذي يحمد الله أن يراه مكتوبا في صحيفته، كم نسبة الكلام الذي لا يفيد. سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه جاء في بعض الروايات أنه ضبط هذه المسألة بوضع حصاة صغيرة على لسانه، يضبط اللسان، كل ما تحرك اللسان يتذكر بثقل الحصاة التي فيها ماذا سيقول. البعض يشعر أن السير إلى الله الآن بدأ يدخل طورا في شيء من التعقيد، من الثقل في النفس، لكن والله الثمرة كبيرة لو علمت قيمة الثمرة. وأيضا التعقيد هذا مؤقت، الثقل هذه والصعوبات مدة بسيطة، مدة ترويض. تذكرون القصة ترويض الحصان، لما قلنا أن النفس مثل الحصان الذي لم يروض بعد، لما يأتي الذي يروض يركب عليه ويتحرك يتحرك يتحرك. الصعوبة والثقل الذي تتصوره الآن عند سماعك لمثل هذا الكلام مثل صعوبة ترويض الحصان في البداية. ثبت 2 3 4 أشهر سترى النفس تنصاع، وسترى الذي كنت تتوهمه صعبا من أسهل ما يكون بعد ذلك، وخصوصا إذا كان ذلك مربوطا بالدعاء والإلحاح على الله. قبل أن نختم المجلس أريد أن أذكر النقطة الثانية سريعا لتكون مدخلنا للمجلس المقبل. الذي يعينك على مثل هذا الأمر ضبط الطعام والمنام والكلام أن يكون جدولك في النهار مضبوطا. قلنا هذا أو لا؟ هكذا. أول خطوة في ضبط الجدول الفرائض. فكر هكذا في تعبئة جدول اليوم: الفجر، الظهر، العصر، المغرب، العشاء. هذا أول ضبط للجدول. الفرائض في وقتها مع جماعة في المسجد، ما استطعت في المسجد
عملك بعيد من المسجد، ما استطعت تخرج مع مجموعة من معك، صلوا جماعة. احرص على صلاة الجماعة، احرص على المسجد، ما استطعت صلي جماعة. المهم احرص على أن لا تصلي إلا جماعة، أن تكون صلاتك في جماعة. ابدأ بهذا الضبط لمقياس الزمن. كما أن الإنسان يريد أن يبدأ خطة، يضع أعمدة للخطة، محاور لترتيب الوقت. المحاور الحقيقية لترتيب الوقت الصلوات الخمسة. نعم أشغالنا وأعمالنا تدور، لا تنضبط مع الصلوات الخمسة. في الشتاء، في الصيف، وقت الذهاب إلى العمل مختلف عن وقت صلاة الصبح، الظهر، العصر، المغرب، العشاء. نعم حياة الناس اليوم ترتبت على غير الصلوات، لكن اسمع، حتى التركيب الفيزيائي لجسمك مرتبط بالصلوات، لأن الجسم يتأثر، وثبت هذا، بتأثر بطلوع الشمس وغروب الشمس، بالليل والنهار، يتفاعل مع الليل والنهار جسم الإنسان. اضبط وقتك على هذا الأساس، على أساس صلواتك هي أول ما تضبط به الوقت. وسيأتي الحديث عن تفصيل ذلك، عن كيف نعيش معنى الصلاة، عن الحضور مع الله في الصلاة. لكن هذه بداية. اخرج من هذا المجلس هذه الليلة وأن تفكر فيها. أنا سأقلل بالتدريج الطعام، المنام، الكلام، أخذت بعض قواعد سأنفذها. أول ضابط في اليقظة، سأضبط الصلوات الخمس في أوقاتها. يترتب على هذا أنك تنتقل إلى مرحلة جادة في تسيير يومك وليلتك. لدينا في تهذيب النفس وترقيتها في السير إلى الله محورين عمليين. هناك محاور علمية تتحول إلى سلوك وقرار، لكن هناك محورين أساسيين: محور الزمن الوقت، ومحور الحياة التعامل مع الناس، مع البيئة المحيطة بك. إذا ضبطت هذين المحورين ضبطت سيرك إلى الله، وسهل عليك أن تعمل بالكلام الذي تسمعه في هذه المجالس. اضبط محور الوقت، الزمن كيف يمشي معك، اتفقنا الآن بداية بالصلاة. واضبط محور التعامل مع الناس، العلاقات، الصلة بالناس، كيف تكون سالك إلى الله ليس فقط في المجلس ولا في المسجد فقط، وليس فقط في وقت خلوتك، وقت ما يروق بالك جلست مجلس ذكر صرت ابن طريق سائر إلى الله عز وجل. لكن خرجت من مجلس الذكر، دخلت إلى الشغل، ذهبت إلى المدرسة، ذهبت إلى الجامعة، دخلت إلى الوظيفة، إلى التجارة، إلى الحقل، دخلت إلى السوق، لا، أصبح السلوك على جنب، وضع على الرف. بعد رجعت مرة أخرى بعد فترة، الله اشتقنا لمجلس الذكر، تعالوا نرجع نبحث عن السلوك. لا، المقصود أن يكون السلوك معك وأنت في علاقاتك اليومية. إذا لدينا محوران: المحور الأول الوقت، والمحور الثاني العلاقات والتعامل مع الناس. الوقت هو ما سيأتي الكلام عنه إن شاء الله في المجلس القادم والذي يليه، من خلال الفرائض، ومن خلال الرواتب والنوافل، من خلال الأذكار، الأوراد، من خلال الفكر. ومن الفكر وترتيب الأوقات سيأتي الحديث عن صلة ذلك بيومياتنا، بعلاقاتنا بالناس. وبهذا نبتدئ مرحلة التركيز في تنفيذ ما كنا نتكلم عنه في المجالس الماضية. أسأل الله عز وجل أن يصطفينا وإياكم لهذا الأمر، لأن نتكلم عن أعظم غاية في هذا الوجود، عن قيمة حياتك كلها. تستحق هذا التحدي. الأمر قريب، لكنه يتطلب قرارا، والقرار يسمى في لغة السلوك والسير إلى الله النية، وترجمته الهمة والعزيمة. إذا نويت وهممت وعزمت سترى كيف يفتح الله لك الأبواب. كان الإمام الجنيد رحمه الله تعالى يقول، استمع إلى هذا الكلام: من فتح على نفسه باب نية صالحة فتح الله له 70 بابا من أبواب التوفيق. من فتح على نفسه باب نية صالحة فتح الله له 70 بابا من أبواب التوفيق. فإذا خرجت من هذا المجلس ولك نية صالحة على أن تسير تقتحم، ليه يقولون لنا الشباب عندهم روح التحدي؟ هذا مكان التحدي. يلا بسم الله، تحدى نفسك، تحدى الشيطان، سترى كيف يأتيك المدد والعون من الله عز وجل. أسأل الله أن يصطفينا وإياكم، وأن يمدنا وإياكم بتوفيق من عنده. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. وأختم لكم المجلس بدعاء أرجو أن تحفظوه جميعا، 4 كلمات. هذا الدعاء علمه النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا معاذ بن جبل، يسميه علماء الحديث هذا الدعاء الحديث المسلسل بالمحبة. ما معنى الحديث المسلسل بالمحبة؟ النبي قال لسيدنا معاذ: يا معاذ إني أحبك. الله الله، لا أدري كيف تحملت ذات سيدنا معاذ هذه المواجهة التي يواجه بها من المصطفى.
سيدنا محمد يقول إني أحبك. الله الله، لكن هذوات الصحابة اصطفاها الله لهذا العطاء الكبير. يا معاذ إني أحبك فلا تدعن أن تقول دبر كل صلاة، يعني بعد كل صلاة مباشرة، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سهل، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اسمع، لاحظ هنا النبي صلى الله عليه وسلم كان ممكن مباشرة يقول يا معاذ واظب على هذا الدعاء، لكن ربطه النبي بمعنى، ربطه النبي بحبه له. يا معاذ إني أحبك. سيدنا معاذ قال لمن أخذ عنه من التابعين، قال لكل منهم إني أحبك فلا تدعنا أن تقول دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. التابعون قالوا لمن رووا عنهم من تابع التابعين، كل واحد منهم يقول للآخر يا فلان إني أحبك فلا تدعنا أن تقول دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وهكذا تسلسلت إلى أشياخنا. سمعت شيخي الحبيب أحمد مشهور بن طه الحداد يروي بسند إلى النبي هكذا، وقال لنا في المجلس إني أحبكم فلا تدعن أن تقولوا دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وإن صح للمتكلم بهذا السند أقول لكم ولمن يسمع ولمن يرى إني أحبكم فلا تدعن أن تقولوا دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قبلتم؟ بعد كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، قلها وأنت مستشعر قيمتها. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.